يا أخي شكرا لعاد. سوي نفسك أنا تعبان من نفسي ولا يمكن أنا تعبان، أبي أرتاح، أبي أفهم، أبي أعرف وش أسباب التعب فيني.
ولا بحكي عن اللي كان حنانك، لمستك ايدك، دفع حضنك يهديني يا أخي. حسي فيني، حسي فيني، تعبت أذوب محتاجة ينتظر لقاك. والله يا حبيبي تعبانة بشكل مات قلبي من سنين مات.